البارحة. المهم بنوتات، شوفوا هاي اللي هواية بنات سألوني عن انه شلون اسويها، لان انا على السرعة فسويت هذا شعري، لان عندي اليوم شغل لازم البس باروكة حتى رأسا اشيل شعري هيك. فراح اعلمكم شلون تسووها لبنوتاتكم، okay؟ شوفوا، اول شغلة ناخذ خصلة منها، شوفوا، ونرتبها صح. بالبداية نرتبها صح، ناخذ هاي الخصلة ونفرها هيج ونخلي، ونفس الحالة نسوي، ناخذ الخصلة منها للأخير نجيبها هيج، نجيب هاي الخصلة الثانية نخليها وياها ونفرها هيج الشعرة ونخلي اللاستيكة، تمام؟ إيه، شوفوا شلون صارت. هسه نجي نفس الحالة، ناخذ الخصلة منها ونفرها هيجي ونخلي اللاستيكة هنا تفيد البشرة. من الأخير بنفس الحالة نفر الشعر ونخلي.